تعالي خش اتفضلي يا حبيبتي اتفضلي. نورتي بيتك. ايه مالك؟ وقفتي ليه؟ مش عارفه، انا حاسه انكم ضحكتوا علي. ضحكنا عليكي؟ طب ضحكنا عليكي في ايه؟ مش عارفه، انا ما كانش المفروض ارجع معاك يا عبدو. طب خلاص ضحكنا عليكي يا ستي، ضحكنا عليكي عشان تيجي وتنوري بيتك وتشوفي حبيبك اللي بيحبك جوزك. عبدو، انت صحيح بتحبني؟ الا بحبك، بحبك يا سكينة، قصدي يا سوسو، بحبك ومليش حد غيرك. مش عارفة، انا حاسة اني مش مصدقك. طب اعمل لك ايه عشان تصدقيني؟ احلف، احلف يا عبدو. حياة اغلى حاجة عندي في الدنيا حياتك انت يا سكينة. بحبك، بحبك وبموت فيكي، مش عارفة اعيش من غيرك. خلاص سامحتيني؟ سامحتك، سامحتك يا عبدو. ايوه كده، اضحكي اضحكي، خلي الدنيا كلها تضحك لي. بحبك ومش ممكن استغنى عنك. تعالي تعالي خشي، نورت بيتك. يا عبدو، البيت كان وحشني قوي. وهو كمان ملوش طعم من غيرك. اوعدك يا سكينة يا سوسو، مش هزعلك ابدا ابدا. ربنا ما يحرمنيش منك أبداً يا عبدو.